فين الدراري؟ كلشي هو داك. اليوم جيت غنبارطاج معكم واحد البلان اللي غيعجبكم، واللي انا قلبت عليه بزاف وما لقيتش بالضبط هذاك الشيء اللي سولت عليه، هذاك الشيء اللي باغي نعرفه بالضبط ما لقيتوش. شنو هو البلان؟ هو واحد الويفي اللي قليل منكم اللي عارفه، ماشي هو معروف ولكن ما عارفينوش الناس بزاف. الناس كيعرفوا غير مثلا ال ADSL وال fibre ديال الشركات كاملين، انوي واتصالات اورونج، يعرفوا مثلا دوك ديال ايدار ديو، ايدار بوكس، دوك ديال 4G وكذا. اما هاد CPE اللي جاينا وندوي لكم عليه في هذا الفيديو ما كنظنش بزاف منكم عارفينه، ولكن فهمتي ما حدكم ما عارفينوش نوريكم، غنقول لكم جميع التفاصيل عليه، كيفاش دخلتو هنا، شحال كنخلص عليه، débit كي داير، ال gaming كي داير، téléchargement كي داير، ال upload كي داير، وحتى كيفاش ما تقاولبوش الا بغيتو تشريوه مثلا، ولا الا وقع لكم هذا المشكل ولا هذا المشكل ما ديروش. المهم بزاف ديال الحوايج. المهم غنوريكم جميع les détails، حيت انا صراحة قلبت على هذا الشيء قبل ما نشري. قلبت كيجي الواحد السلام عليكم، كتلقى اصلا هو ما فاهم والو، ماشي كاين اللي فاهم شي حوايج، ولكن كتلقاه هو خونا كيقول لك الويفي مزيان، كيفرجك مزيان، كيفرجك بال full HD، ما كيقطعش. كندخل لي انا وخويا واختي وامي وصاحبي، ولا كيجي كيدير لك speed test وكيقول لك ها هو، ما كيجيش يعطيك داك الشيء قدامك، فهمتي؟ هذاك الشيء علاش انا جيت. بالنسبة للناس اللي باغيين يشريو خايفين يتخوروا، راه غنشرح لكم plan كيفاش. بالنسبة لاي واحد باغي يدخلو وخايف له هذاك الشيء اللي علاش باغي هو ما يلقاهش. بالنسبة لي انا علاش اختاريت هذا الويفي، حيت ما وصلناش ال fibre، عيت معاهم باش يجيبوا لي ال fibre للدار، قالوا لي ما نقدروش نجيبوا لك ال fibre اللي كنت بوحدك، فهمتي؟ خاص الناس حداك، وجيب لنا 3 ديال الناس ولا 4 ولا 5 ولا 10، وسير بقى طلب حتى في هذا وفي هذا وفي هذا باش يلاه يوصلوا لي انا ال fibre. ما لقيتش حل، بقيت خدام غير بهذاك ديال ايدار ديو، هذاك ديال انوي، عرض ديال 250 ميجا. ما ننصحكمش به الصراحة، راه دويت عليه في شحال من فيديو، الناس اللي عارفين الناس القدام راه دويت عليه، قلت لكم ان هذاك الويفي mauvaise affaire، ما ننصحكمش به بمرة، فهمتي؟ هذاك الويفي ما تشوفش فيه. من بعد ما غنوريك هذا الفيديو، اخر حاجة باقي تشوفها بالنسبة لي ما عندكش fibre وما عندكش، اخر حاجة باقي تشوفها هي فهمتي، حيت شي حوايج راه غيصدموك. اخر حاجة غتبقى تشوفها هي هذاك الايدار ديو ديال انوي ولا ديال اورونج ولا التخربيق. المهم ال box ديال هذاك ما خدامش. يلا نبداو. كنا جالسين سيدي وباركين اللاعبين مقصرين فالو مع الدراري، وطلع لي ال ping وتعصبت وليت كندير كذا. هو ينقز واحد الدري قال لي علاش اللي ما تجربش تدخل كذا وهذا ال CPE في كذا. قلت له كيفاش CPE؟ قال لي اش كاين اش كاين اش كاين، دخل قلب عليه. قلبت عليه بان لي plan CPE من الشركة ديال اورونج بالمناسبة. قال لي دخل قلب عليه في يوتيوب، قلبت عجبني كذا هذاك الشيء، قلت صافي هذا ديالي. خصوصا انا باغي شي حل لل débit، فهمت؟ الحاجة الزوينة الوحيدة في داك ايدار ديو داك 4G ديال انوي هو ال upload شوية كيوصل لديك 5 ميجا 6 ميجا، ولكن ال download راه 4 ميجا كتبقى لك مرة في النهار، كل نهار زعما كيعطيوك 5 جيجا، كيكون ال débit طالع كتساليه كيهبط لك ال débit. مثلا كتفيق في الصباح كتلقى واحد ما كتلقاش 5 جيجا، الا عبرتيها بعينك تيليشارجيتي شي حاجة غتيليشارجي حتى 5 جيجا وغيطيح ال débit. ديك 5 جيجا كتقدر تكون واصله لك 30 ميجا 40 ميجا 50 ميجا، حتى واحد المرة وصلت لي 90 ميجا، ولكن une fois تسالي لك هذيك 5 جيجا كيطيح ال débit كيوصل 4 ميجا. upload قلت لكم مزيان نوعا ما 6 ميجا 5 ميجا 4 ميجا 3 كذا الى اخره. واخا الا ابلوديتي راه ما غيفرجك حتى فيديو، فهمتي؟ تيسالي داك ال upload، ولا تيليشارجيتي ما غدير حتى حاجة تتسالي داك ال télécharge، فهمتي ال plan؟ وفي ال débit راه راك عارف انا بحال لاعب كارطه، فهمتي؟ بحال لاعب ب 4G، فهمتي؟ هذاك هو ال débit، مرة طالع مرة هابط، ماشي ال débit ال ping. اذا سيدي حددت فلوس قلت غنمشي نقلب، قلبت في يوتيوب من عند ما غنشري، حيت الصراحة غتمشي عند اورونج غيقول لك ما غنعطيكش هذا، حيت هذا لمن كيتعطى الا عندك مثلا شي مقاوله ديالك، شي مثلا شي خدمة خارجه على المدينة مثلا، ولا شي خدمة بعيدة ما يقدرش يوصلك fibre لهذيك الخدمة، ولا ما يقدرش يوصلك الويفي لهذيك الخدمة، وخاصك شي حاجة باش تخدم ضروري تما. كتمشي عند اورونج كتعطيهم ال preuve انك عندك شي مقاوله ما يقدروش يوصلوا لك ال fibre تما، غادي تاخذ من عندهم هذا، حيت هذا هو البديل الاول ديال ال fibre الا ما قادرش يوصلك للدار، احسن من l'ADSL، احسن من اللعيبات الاخرين. اذا انا من تما بديت كنقلب من غادي ناخذ من عند من غادي نشري، مشيت كنقلب في يوتيوب كيقول لك هذا غنشري هذا غنبيع هذا كذا كذا. لقيت واحد الدري كيدوي عليه في يوتيوب كذا الى اخره، حط النمرة ديالو ديال الواتساب، صيفط ليه message في واتساب، النمرة ديالو هي هذه اللي راه ما عاطيني حتى باش تكونوا مفاهمين، فهمت؟ غير الدري بان ليا زعما التعامل ديالو زوين، دار معايا مزيان كذا، صيفط ليا كذا في الوقت ومضمون 100%، فهمتي؟ باش ما تمشيوش عند شي واحد، حيت كاينين نصابه في هادشي بزاف، كيقلبوا كيلقاو بنادم كيقلب على شي حاجة ما كتباعش كيقول لك انا نبيعها لك، وكتصيفط ليه فلوس وما كيبيعش. المهم الدري راه والله ما عاطيني شي ريال، بالعكس انا خلصت هذاك الشيء بالضبط كيف ما خاصو يتخلص كذا الى اخره. دويت معاه قلت لي السلام واش باقي كتبيع كذا؟ قال لي اه باقي كنبيعو. دويت معاه سولته على شحال من حاجة اللي غنقول لكم انا دابا، كي داير débit، كي دايرة هادي، كي دايرة هادي، كي دايرة هادي، جاوبني على كل شيء. قال لي هادي اش كاين هادي اش كاين، لقيت هذاك الشيء مقنعني. قلت ليه شحال الثمن؟ قال لي 500 درهم باش غادي تشري ال matériel. ال matériel شنو هو؟ هو واحد الروتور صغير اللي هو قدامي انا غنوريه لكم دابا، واحد اللعيبة بحال البوطه طلع الفوق وكتعلقها فوق الدار، ولا تحطها في شي شرجام، ولا تحطها في شي بلاصة، فهمتي؟ شي بلاصة اللي تكون فيها connexion مزيانه ولا يكون فيها ال réseau مزيان. حتى ال plan ديال connexion réseau حتى هو قصة انا غنشرح لكم. اذا درت مع الثمن 500 درهم، ولكن قبل خاصك تسبق ليه واحد 100 درهم في CIH ولا تجاري ولا ما عرفت، المهم على حساب اش من البنك غتعامل معاه حتى. المهم غادي تصيفط ليه تسبيق ديال 100 درهم. علاش؟ حيت يقدر واحد مثلا يكون كيتفلى، مثلا انا كنتفلى باغي غنطلع على خونا، غنمشي غنعيط عليه الو السلام عليكم، صيفط لي هذيك الحاجة، غيصيفط لي هذيك الحاجة ما غنخلصش، فهمتي؟ غيوصل livreur وغيصوني عليا غنقول ليه ما كاينش انا، فهمتي ال plan؟ غيولي مرجع وغيولي خونا مخلص livraison مرجع. داكشي علاش كتسبق ليه واحد 100 درهم القليلة بعدا ديال livraison، غير باش يضمن انك 100% باغي تشري وما كتفلاش، فهمتي؟ هذا هو ال plan. اذا كان كان ليا غتوصلك في 24 ساعة، livreur كان يلاه جا للمدينة ديالي ما كيرجعش ليها في نفس الوقت، تعطل قال لك المهم دازت 48 ساعة وصلتني اللعيبة، فهمتي ال plan؟ المهم اللعيبة وصلتني في يومين، ولكن قبل كنا اتفقنا كنا تفاهمنا ال matériel ديالاش ديال اورونج ياك، يعني خاص توصلك مع واحد الكارطه ديال اورونج. اورونج، الكارطه ديال 30 ميجا. هذيك الكارطه ديال 30 ميجا ديال اورونج سولت الدري، قال لي لا ما تاخذهاش، قال لي عندك انوي. حتى انا قلت لي عندي ادارة وكذا، قال لي عندك انوي غير ركب غادي تخدم لك بهذيك الكارطه اللي عندك ديال انوي اللي فيها 250 درهم، حيت هذاك ال matériel كيكون flashé، فهمتي؟ كيفلاشيه على اساس انه يخدم لك كلشي، انوي، اتصالات، اورونج. قلت صافي plan، انا عندي انوي بلا ما نبقى ثاني اشتراك اخر بدل كذا كذا. اش درت؟ خديته، وانا عارف ان انوي عندي المشكل ديال ال débit وديال كذا، واخا قلت غادي نجرب، ما تعرف تصدق هذه، حنا ما عارفش، يقدر يكون مشكل في الروتور ديال انوي. جبته وقال لي الكارطه ما نصيفطش لك دابا، الا وقع لك مشكل عاد صيفط لك كارطه، غنكتبها غير في الاول، فهمتي ال plan كيفاش؟ المهم جبت ال routeur، ال matériel كذا، داك الشيء ركبت، جربت كذا، خدمات لي connexion، خدم لي ال réseau مزيان، وصل لي ال réseau 4 الشرطات 4G مزيانه كذا. كنخدم كنلقى ال débit 4 ميجا، نفس ال plan ديال انوي، نفس المشكل، كلشي ال plan كاين في انوي كاين في الكارطه، هما اللي كيعطيوك ال plan كيفاش. وتا العرض ديال 350 درهم ديال انوي كيعطوك 12 جيجا، كتسالي ديك 12 جيجا كيطيح ال débit. 250 درهم كيطيح ال débit على 5 جيجا في النهار، هادشي في النهار. وديال 350 درهم كيطيح ال débit على 12 جيجا في النهار. هذا هو ال plan ديال انوي. قلت لي صيفط لي الكارطه ديال اورونج ديال 30 ميجا، قال لي صافي مرحبا. قلت لي بشحال؟ تفاهمنا الثمن، قال لي 200 درهم و livraison نخلص عليها 50 درهم حيت هي في الاصل 200 درهم، فهمتي؟ و livraison صدقت انا زايد 50 درهم حيت انا طمعت بانه هذيك الكارطه اللي غادا دير ما غاداش كذا كذا كذا، بلا ما نبقى نزيد اشتراك اخر كذا، زايد فيها 50 درهم. داكشي علاش ال matériel تحسب ليا ب 750 درهم كامل، واخا كان غيتحسب ليا غير ب 700 درهم، حيت زدت 50 درهم ديال livraison ديال الكارت. جبت كارطه، ركبتها، جربت ال matériel. انا غندخل دابا وغادي نوريكم داكشي كي داير، وغادي نشوفوا في اللعب كي داير ال ping واش زوين، téléchargement غنتيستي لكم fast و speed test، وغادي نشوفوا ال plan كي داير نتوما دابا. داكشي غادي، المهم من هنا غتخرجوا فاهمين 100% داكشي واش خدام ولا ما خدامش ليكم. يلا تبعوني. اذا اول حاجة غادي ندخلوا لهنايا. اول حاجة سيادنا غادي ندخلوا مثلا لجوجل، غنكتبوا مثلا fast هي الاولى، حيت الصراحة ننصحكم اول حاجة بغيتو تيستيو غتيستيو ب fast، ما تيستيوش ب speed test، حيت هذيك speed test فاش كان عندي الروتور الاول ديال انوي ولا كان عندي ال plan ديال انوي، كانت ديما speed test ديما طالعه ليا ال download وال upload داكشي هربان، فهمتي؟ ديما طالعه ليا في ال top. ولكن المشكلة شنو هي؟ هي انه فاش كانت تيستي هنايا fast كنلقى داك الشيء طايح بزاف، كنلقى ديما 4 ميجا، 3 ميجا. وفاش كنجي نتيليشارجي ولا نابلودي كنلقى السرعة اللي كاينه في fast هي الحقيقيه، اما ديال speed test ماشي حقيقيه. داكشي علاش، فهمتي؟ هذا هو ال plan، انا غنوريكم. المهم انتم كتشوفوا اول حاجة طلعوا لي في ال test 18 ميجا، في ال ping هنايا راه 37 ديال كازا، serveur ديال كازا. احنا غنعاودوا عاوتاني نتيستيو عاوتاني باش ما تقولوش لا راك. ها هي ريفريشينا ال page، ها هو débit كيوصل 30 ميجا كذا، ولكن يقدر يفوت 40 ميجا. انا غنشرح لكم دابا. ياك débit كتشوفوا فين كيدير؟ ها هو 30 وكيهبط. وهذا غنمشيو دابا بلا ما نزيد نرونكم، غنمشيو ل speed test direct. Speed test غنصحكم غتدخلوا ليها من جوجل اول حاجه، ما غاديش غنجي دابا نتيستي لكم هنا، ولكن غنتيستي لكم هنا هي الاول. غادي ندخلوا هنا حيت هذه هي اللي كتعطيك ال débit، فهمتي؟ Exact اكثر من الاخرى، فهمتي plan؟ ها هي كما كتشوفوا، ها هو ال débit واصل 29، 30. المهم كارطه اللي شاري انا ديال 30 ميجا، انا غنقول لكم في الاخر شحال كنخلص عليه بالضبط، فهمتي؟ شحال غنولي نخلص عليه، حيت كاين واحد العرض وكدير كذا وتخربيق. ولكن انا داكشي اللي قال لي الدري صدمني، انا كنت كنسحب راسي غنخلص كذا، صدقت نخلص كذا. ال serveur ديال لشبونه وقيلا، هذا ال serveur ديال لشبونه، 69 في ال ping و31 في ال téléchargement و2.55 ال upload. ها واخا ال upload راه طايح في هذه، حيت المهم بالنسبة لل upload الدراري كاين واحد les bandes اللي خاصك تاكتيفيهم على حساب البلاصة اللي فيها انت وعلى حساب ال réseau اللي عندك. دابا انا هذوك les bandes اللي اكتيفيت، اللي ماكتيفي في هذه اللحظة اللي درت فيها ال test، عاطيني ال upload اكثر من ال download. كاينين وحدين اخرين من بعد غنشرح لكم في الاخر ديال الفيديو، غادي نشوفوا. انا نسيت ما قلتش في الفيديو. المهم ال upload راه plan اخر حتى هو وصافي، من بعد في الاخر ديال الفيديو غنفهمكم. المهم حنا غنعاودو نتيستيو عاوتاني هنايا، غندخلو هنا نتيستيو. ها هو كيف ما كتشوفوا، ها هو راه اورونج، ها هو هنا طلع لنا ال serveur ديال الرباط، ها هو الشيه ال serveur ديال الرباط اورونج كذا. غنشوفوا ال ping، ال serveur غتعرف فيها ال ping شحال. غنشوفوا ال ping في الرباط شحال، ping 41. ها دابا انا كنت واحل في هادي بالضبط، هادي كيطلعوا لي الناس، واحد كيطلع لي هنايا ال ping 200، 300، كيطلع لي بنادم هنايا ال ping 90، هنا واحد كيطلع لك 20. انا جربت دابا طلع لي ال ping في الرباط هنايا 41، بعض المرات كيكون لي 30 كذا كذا. ال upload ها هو، ال download راه 32 ميجا، ما بيهش مزيان، فهمتي؟ بالنسبة للكارت 30 ميجا وصل لي 32 ميجا راه مزيان، واخا هو يقدر يفوتها. انا غنوريكم هادشي كامل، راه غتصدموا الدراري، هادشي كامل غتشوفوا بلاش طالع ليا. انا غنمشيو دابا غنديروا serveur ديال مثلا فرانكفورت بالنسبة للناس ديال فالو، فهمتي؟ ها هو واحد ال serveur بعدا في فرانكفورت غادي نتيستيوه، ها هو غنشوفوا على ال ping ونحيدو، فهمتي؟ ال ping فرانكفورت 79، ها فهمتي ال plan؟ غنجربوا مدريد، ها بالنسبة للناس حيت عارفين ان المغاربة كيلعبوا في مدريد، واخا مدريد في فالو مرونة هاد الايامات، ما فهمتش كيفاش ال plan، ال ping ديالها ماشي fixe، فهمتي؟ كيكون ال ping طايح كذا. غنديروا مدريد، ها واحد ال serveur في مدريد، غنديروا بحال هكا وغادي نجرب ping في مدريد 49، فهمتي؟ دابا 49، واحد شوية كتلقاها 69، واحد شوية تلقاها 79، واحد شوية تلقاها 100 وتهبط لك عاوتاني ل 49، واحد شوية تلقاها 30، داكشي مخربق، فهمتي؟ عمرك 30 ما كتوصلش، فهمتي؟ المهم هذا هو مدريد وهذا هو كذا. اجي غنرجعوا دابا غنتيستيو بديال كازا، ها هي كازابلانكا، غنعاودوا عاوتاني. نتيستيو ال ping نشوفو كي داير. او 40 في كازا نيت. المهم 40 في ال ping في كازا، وال download راه هكذا. هادشي معاش مع الربعه كيكون في ال top ديالو، في ال max ديالو، فهمتي؟ كيكون 30 تل يقدر يوصل حتى 40، ياك؟ انا غنوريكم دابا راه واصل 40. راه كاين واحد القالب، انا دابا غنتيليشارجي قدامكم، راه واصل 40، ولكن انا غنوريكم، غنزيد نفهمكم. راه غتشوفوا واحد اللعبه، هادشي كامل باش خدام، هانتوما غتفهموا كامل باش خدام. ال upload طايح حيتاش واحد اللعيبات انا غنوريهم لكم دابا. ها هو شوفوا، هادشي كامل خدام ليا بشرطه واحدة في ال réseau. علاش شرطه واحدة في ال réseau؟ حيت البلاصة اللي جيت فيها انا، ما بالنسبة لل zone اللي فيها انا بالضبط ما شادش ليا اورونج مزيان. كنطلع دابا، شاد داك ال CPE مطلعو فوق الدار، هو كيزيد يجر ال réseau ومطلعو فوق الدار ومداير ليه جعبه بوحدو، مطلعو الفوق باش يشد. ويلاه شاد ليا شرطه في ال réseau، واخا كنبدل ليه البينات هادو. دخلوا للكونفيغيريوه، هانتا فاش غندخلو هنايا البينات، les bandes. هاد les bandes هادو فاش كناكتيفي مثلا، كتمشي على حساب ال réseau ديالك ولا على حساب البلاصة اللي فيها انت ولا شحال من حاجه، كتحاول تاكتيفي وحده في هادو، فهمتي؟ كتحاول تاكتيفي وحده، جوج، ثلاثه، كتبقى تجرب هنا لهيه لهيه، كيشد لك. انا فاش كندير السبعة كيطلعوا لي، ماشي ديما، طلع لي ثلاثة الشرطات هنا. فاش كندير السبعة كيطلع لي هنا ثلاثة الشرطات، ولكن كيكون عندي ال upload مزيان. داكشي علاش قلت لكم فاش كتكون، حيت دابا خاصك تكون انت كتفهم شوية قوالب وتخربيق. كيكون عندي ال upload مزيان باش كناكتيفي السبعة بوحدها، ولكن باش يكون عندي ال download مزيان غادي اكتيفي السبعة وثلاثة ونروح 41 و42، كتولي عندي غير شرطه في ال réseau وكيطيح لي شوية ال upload، ال download كيتزاد. هذا هو ال plan. كنت درت واحد ال test قبل، ما عرفت مع شي 1:30، دابا الربعه درت ديك ال test مع شي 1:30، كيكون بنادم باقي شوية actif كذا، كنوصل ليا ال débit. المهم فات وقيلا شي 10 بحال هكا، ما عقلتش والله ما عقلت. المهم درت واحد، غنخلي لكم فيديو. المهم مع ديك 1:30 كان داكشي شوية طايح، فهمتي؟ ولكن دابا مع الربعه كذا débit طالع بزاف. بنهار كيكون واصل ليا ال débit 8، 9، 10 بنهار، هادي بنهار. وهذا الويفي كيعتمد على شحال من واحد دخل معاك. مثلا دخلوا معاك جوج ديال الناس، ثلاثة ديال الناس، اربعة ديال الناس، فاش غيبدا هذاك خونا يتيليشارجي كيولي الويفي كامل هو كيتيليشارجي ليه مزيان. علاش؟ حيت الويفي كامل مفوكسي على هذاك خونا اللي كيتيليشارجي كيابلودي، الويفي كامل كيتفوكس على هذاك خونا اللي كيابلودي، ولا كيتفوكس غير على هذيك ال application اللي كيابلودي منها. غتكون فهمتيني، باش يسالي téléchargement بالزربه وحتى غيتقال عندك الويفي. داكشي علاش الا كانوا داخلين ليه بزاف ديال الناس الاستعمال العادي راه مخيرة، كانوا داخلين ليه بزاف ديال الناس، هذا كيتيليشارجي، هذا كذا، هذا كذا، هذا كيتيليشارجي، هذا كيابلودي، غيمحنهم شويه. دابا غادي ندخلوا، غادي نتيستيو نشوفوا اليوتيوب داكشي كي داير والتخربيق وكذا، فهمتي؟ غادي نشوفوا يوتيوب، غنشوفوا ال téléchargement، غنشوفوا ال upload وغنشوفوا ال ping مباشره. غندخلوا اللعبة وغنشوفوا ال ping كي داير، حيت انا صراحة كنت خايف. شفت واحد الدري صاحبي كان قال لي راه واحد الخونه حط post كذا، قال ليه طا طا طا، وكيتشكى من ال ping وكيتبكى وقال لك ال ping ميت وهذا. انا من هذيك خفت، واخا هكاك زعما تلاحيت، قلت صافي اللي لا، حيت انا بحال ما عندي ما ندير، ما عنديش شي حل زعما من غير هذا الويفي حاليا. غنحاولوا ندخلوا مثلا لشي فيديو 4K، اجي غندخلوا مثلا هذا، ها هو كنشوفوا، غندخلوا دابا غنتفرجوا في هذا الفيديو هذا. بلاتي نحبس لكم الصوت باش ما يكونش لا copyright لا تخريف. هذا الفيديو هذا 4K، هانتوما كيف ما كتشوفوا. بلاتي رجع، انا دابا كنتفرجوا فيه بال HD، ها هي 1080 60 FPS. غادي نشوفوا بحال هكا، ها هو خدام مزيان بلا قطيع. غنجيو للنص هنايا الوسط نشوفوا واش غادي تدوز بالزربه. ها هي داكشي بالزربه شوف، ها هي بال 1080 60 FPS، ياك؟ ما كيقطع ما والو، مخير. هادشي راه بالنهار، انا ما كنقولش لكم هادشي غير بالليل، هادشي راه بالنهار. يعني انا ماشي دابا هادشي بالنهار، يعني انا كنصور دابا في الليل وكنوريكم هادشي في الليل، ولكن حتى بالنهار في الفراجه هادشي اللي كنشوف، فهمتي؟ غنزيدو غنديرو ال ultra HD، غنديرو 1440 60 FPS. هاتا شوف شوف، ها انا ما نقطع ما والو، انت كتشوف. انا غادي نشوفو مثلا، غنرجعو للور نشوفو داكشي واش غيرجع. ها انا شتيه، ها هي هادي بال ultra HD، فهمتي؟ غادي نزيدو اسيدي، غنديرو ال 4K وغنشوفو ال 4K واش غادا تخدم لينا مزيان ولا غادا تلاقي حتى هي. هاتا شوف، ها هي ال 4K. ال 4K كتعطل شويه، راكم عارفين شنو هي ال 4K الدراري. بالنسبة لهاد الويفي راه غير 30 ميجا، ال 4K ما يخدمهاش لك top top، فهمتي؟ غادي يخدم لك ها هي خدامه، شوف الخط، شوف الخط كي غادي، ولكن راه ما غاديش يكون مثالي. مع غتكليكي مثلا، غنجي لهنا غنكليكي غتخدم، فهمتي؟ في البلاصه، ولا كل مرة نبقى نسكيبي في الفيديو، نسكيبي نسكيبي، غتبقى غادي معايا مزيان. غادي تدخل غتفرج بال 4K، غادي تطلق بحال هكا. مثلا باغي تفرج فيديو، فيلم مثلا 4K، غتخدمو غادي، ولكن ما يكونش معاك بنادم معذب لك الويفي في الجهه. ها انتم دابا شوفوا ال plan، ها هو خدام، ها هو الخط لتحت راه غادي ديما سابق، فهمتي؟ داك الشيء زوين. غادي نحبسوا هادشي هنا وغنجربوا ال téléchargement. عارفين ال téléchargement، قلت لكم الويفي 30 ميجا، حنا غنشوفوا الويفي بشحال السرعة غيتيليشارجي لينا. غنديروا مثلا 2 جيجا فاصلة 49، غنشوفوا هاد 2 جيجا فاصلة 49 شحال ديال الوقت غادي تاخذ لينا. ها هو شوف السرعة هنا بشحال كيتيليشارجي، 2.6، 2.7، 2.8، ها هي 3 فاصلة، ها هو وصل 4، ها هي ولات 40 ميجا، حيت حنا كنا عارفين القانون ديال الويفي. الويفي الا كان واصل ل 40 ميجا راه غيتيليشارجي لك بالسرعة ديال 4 ميجا، 10 100 ميجا غيتيليشارجي لك ب 10 ميجا، 10 ميجا راه غيتيليشارجي لك بالسرعة ديال ميجا وحده. دابا ها هي 2 جيجا فاصلة كذا غتيليشارجا في 11 دقيقة، 2 جيجا ونص غتيليشارجا في 11 دقيقة بهذا الويفي هذا. جربنا ال téléchargement، باقي لنا ال upload. انا غنمشي نابلودي بلاتي. upload حاليا خاصني نروديماريه ولا المهم غنوريكم upload كيفاش ال plan وصافي، فهمتي؟ غنوريكم غادي غنتيستي لكم بهاد البينات اللي ماكتيفي انا. اما هاد البينات اللي خدمت انا راه ماشي ضروري يخدموا لكم نتوما 100%، فهمتي؟ خاصكم تجرب. ها هما هادوك الثلاثة نوريهم لكم. طفات ليا الكاميرا، طفات ليا الكاميرا، وكانت طفات ليا الكاميرا، سمحوا لي. نجيو هنايا وغادي نجيو هنا، ها انتم شوفوا، غنجيو هنا، ها انتم عندكم 3 و7 100% خدامين، 20 100% خدام. اقل حاجة شرطه واحدة في ال réseau هادو، فهمتي؟ هادو اقل حاجة كيعطيكم شرطه في ال réseau هادي عند كلشي. هادو كيخدموكم، هادو غير كيعاونوا هادو. الا خدمتي مثلا 42 بوحده عمرها غتخدم لك، ولكن الا خدمتيها وعاونتيها بهادو راه كتطلع لك ال débit. هذا هي اللي استنتج انا من التجربة ديالي دابا ديالي معاه. ما كايناش نقول شي 10 ايام ولا ما كاملاش، فهمتي؟ بلان دابا كما قلت لكم خاصنا ال upload، بلاتي نابلودي شي حاجة في chaîne واحدة اخرى. مثلا هاد ال chaîne هادي غنبغي نابلودي فيها مثلا شي فيديو، غنقلبوا على شي فيديو. او هاد الفيديو فيه جيجا فاصلة 26، شي غنشوفوا جيجا فاصلة 26 شحال ديال الوقت غتاخذ باش تابلود. غنشوفوا حنا غادي نتيستيو، فهمتي؟ ما غاديش واخا دابا الويفي راه ديالي غير بوحدي، انا خدام به دابا في هاد اللحظة غير بوحدي، ما كاينش معايا حتى واحد داخل، حتى واحد كيتيليشارجي، حتى واحد كيابلودي. غنتيستيو غنجربوا الويفي واش خدام زعما، واش غيابلودي لينا مزيان وسط ال upload، واش غيلاقي. بلاتي حنا دابا كنابلودي، ها هي 1%. غنمشيو غنحاولوا نتفرجوا في شي فيديو وغنشوفوا واش غيأثر ولا لا. حاليا ما مأثر ما والو، انتم كيف ما كتشوفوا. لا مأثر، كاين واحد شوية شيه، ها هو تقال شوية، بحال الا فاش غتكون تابلودي ما غتفرجش مثلا ب 4K لعيب. جيجا غتاخذ ساعة upload، ماشي ميت، upload ناقص وصافي. ولكن في هذه اللحظة هذه قبيلة جربت test كان 5 ميجا، وراني وريتكم قبيلة ال test كان 5 ميجا وقيله في ال upload على ما اعتقد. واخا كان download ناقص شوية كان ال upload زيد. هذا هو اللي قلت لكم قبيلة كنزيد في البيانات في التخربيق. في الاخر غنقول لكم شحال كنخلص عليه في الشهر، فهمتي؟ انا دابا غنوريكم دابا هادشي. دابا غنمشي غنجرب لكم test ديالو في شي game. ندخلوا مثلا ل Valo وغادي نشوفوا ال ping في Valo كي داير. انا نقول لكم بعدا الثمن ديالو هو الاول الدراري، عاد غنكمل الفيديو حيتاش وقع لي مشكل في ال record. الثمن ديالو الدراري بشحال غادي نولي نخلصو؟ كنت سولت الدري قال لي غنولي نخلصو 250 درهم للشهر. هذا العرض هذا دايرينه Orange ب 350 درهم. ملي سولت الدري قال لي 250 درهم، ما فهمت والو. المهم انا معكم دابا تنشوف شحال من هنا لقدام غادي نولي نخلص. المهم دابا قال لي الدري غتولي تخلص 250 درهم للشهر، ما غتخلصش 350 درهم. تخيلوا معايا 30 ميجا ب 250 درهم والناس كيخلصوا 4 ميجا ب 200 درهم. شوف هي الفرق شحال، وانا كنخلص 4 ميجا ثاني ب 250 درهم ديال انوي. شوف هي الفرق ثاني قداش. الدراري البارح وقع لي plan ترون، داكشي علاش حبست ال record. Valo مبغاش تخدم ليا، وقع لي شي مشكل بلاتي نوريكم. زائد الكاميرا طفات وانا نقول صافي خليتها الغدا حتى فهمتي، حتى حاجة ما مزروبه، فهمتي plan. حتى شوف Valo كندخل ليها، بغيت ندير لكم ال test ال ping ديال Valo. راكم عارفين ال ping ديال Valo كيجبد لكم داكشي exact وكذا وداك التخربيق. خصوصا بغيت ندير لكم ping في مدريد وداكشي، ولكن ما قدرتش. كندير install شوف واش كيطلعوا لي، ما بغيتش انستالي ليا Valo، فهمتي؟ انا كنلونسي بحكم كتبغيش تلونسا، كندير install ما كتبغيش، انا عايش معاها، فهمتي؟ شنو ال error اللي كيطلعوا لي. المهم انا غادي، المهم ملي نكون مسالي راه غادي نجرب، فهمتي؟ وبالنسبة للناس اللي باغيين يعرفوني ال test ديال Valo راه غنحط لكم في شي story ولا شي reel ولا شي حاجة في هاد ال chaîne هادي نيت. المهم انا دابا قررت ان ندير لكم ping test ديال ping هنايا في Valo في Free Fire، فهمتي plan؟ اللهم Free Fire غتشوفوا ال serveur مينو وتشوفوا داكشي كي داير، هي اللي كاينه دابا، فهمتي؟ باش نلوح لكم فيديو بكري وصافي، ما بغيتش نبقى نضارب مع هذيك بوحدها. اجي غندخلوا دابا للتدريب وغادي نتيستيو داكشي كي داير، غنتيستيو ال ping، غنتيستيو كذا اللعيبات. هانتوما واخا يبان لكم الدراري الا بان لكم ال record في شكال ولا شي حاجة، راه الفيغاسات ما كنقدرش نريكوردي بها مزيان، ما مديرش شي application مزيانه في ال record حيت خدام غير ب OBS دابا، فهمتي؟ ما نديرش شي application اللي غادي تقدر تريكوردي ليا بلا carte graphique، واخا ديك الفيغاسات راه هي GPU. المهم غادي نتيستيو داكشي نشوفوا داكشي كي داير. جروا ليا مع ال ping الفوق شحال، 74 71 شي ال ping. المهم ال ping مزيان الا جيتي تشوف مقارنة مع 4G، فهمتي؟ ماشي مقارنة حيت عارف ال fibre كيكون ما بين 50 ميجا 40 ميجا، فهمتي؟ في Free Fire، ولكن serveur مينا في Free Fire. انا غبرت على Free Fire الدراري وما بقيتش كنضرب هكاك، راه توحشنا Free Fire ساعات شحال ما لعبنا. وتا ديك ال sens عندي ولات في شكال دابا، حيت ولات على ال sens ديال اللعب بحال Valo وكذا كيكونوا عندهم ال sens كتكون تقليم، فهمتي؟ كتكون تقليم داكشي، ولكن فاش كتخفف وكتلعب Free Fire كتحس براسك ثقيل، كتحس براسك ما هواش. الا بان لكم ال lag ولا شي حاجة في ال record الدراري راكم عذروني، حنا هاد الفيديو راه عنده علاقة غير بال ping. وليش كنزقل؟ ياك المرضي انا ما كاينش تبان اجي تا اي. المهم راكم كتشوفوا تضربوا لي نتوما على ال ping وجالينا مع ال ping وانا لاعب، فهمتي؟ انا خلوني استمتع. ناضي والله تناضي يعني. اذا غنبقاو حنا نعقدوا فيها ونقزوا دور من هنا ودير من هنا، ريكورات للشك وضرب ليا بنادم. المهم كتشوفوا ال kill مع كتضرب كيدير. المهم ال ping الدراري راه ما بين 70 80 ما كيطلعش حاليا. حاليا ال ping ما كيطلعش الا كان شي واحد كيتيليشارجي، راكم عارفين يكون واحد كيتيليشارجي الويفي كيتفوكس على خونا اللي كيتيليشارجي وكتلاقي بزاف في ال ping، ولا عندك ال ping 200 300. فهمتي؟ هادي Free Fire ما لعبتهاش انا، فهمتي؟ انا عطيتكم غير الاستنتاج، غير جربتها وعطيتكم الاستنتاج ديال. الله يجعل. المهم الدراري هذا هو الفيديو كما كتشوفوا، الى عجبكم ديروا like، abonner، فعلوا الجرس. واللي باغي معلومات اخرى على هذا الويفي هذا راه مازال غنحط لكم فيديوهات، ولكن ماشي فيديو طويل، غنحط لكم فيديو على شكل reel ولا فيديو في story، فهمتي؟ هذا هو ال plan. الا كانت شي حاجة خايبة، خصوصا الا كانت شي حاجة خايبة في الويفي وخرجت لي شي حاجة من الجنب، ضروري غنعلمكم في story ولا في شي لعيبة، فهمتي؟ هذا هو ال plan. المهم الدراري هذا هو الفيديو، كنشكركم، واللي باقي ما دارش like يديرها، واللي باقي ما تابوناش يتابونا. تهلاو.